أقوى سلاح اقتصادي في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي. العقارات في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي. بعد ثورة 30 يونيو وبالتحديد في 2014 اتولى الرئيس عبد الفتاح السيسي مقاليد حكم مصر، وساعتها الاقتصاد كان فعلا على الحافة. الدولار بيغلى، البطالة بتزيد، السياحة شبه متوقفة بسبب الإرهاب، وكان في قطاع واحد بيحاول إن هو يشيل البلد وهو العقارات. الرئيس عبد الفتاح السيسي قرر إن هو يفتح ملف التوسع العمراني، وقالها بوضوح: لازم نخرج من الوادي الضيق. وبدأت العاصمة الإدارية تظهر من وسط الرمل، والعلمين الجديدة ابتدت تتحول من ساحل مهجور لمدينة عالمية، وكمان أكتوبر الجديدة والمنصورة الجديدة وغيرها وغيرها من المشاريع العقارية الكبيرة.